شو؟ ايش كنت عم تقولي لي؟ شو بدي اقول لك انه بشار هو بيتحمل مسؤولية، بشار والرؤساء الافرع، معقول مساعد لكن واحد متطوع انه بده هيك بيخطر على باله يعمل كل هالشيء هذا؟ واحد متطوع راح من الفقر ومن التعذيب ليروح شو له غرض امجد يوسف مع اهل التضامن مثلا؟ شو له غرض معي؟ ليش امجد يوسف لحتى يقتل اهل التضامن؟ هيك بيمسك الا اهل التضامن بيجيبهم بيقتلهم مثلا؟ امجد يوسف خاين الدولة، امجد يوسف وين هالدولة كلها عن امجد يوسف وقت اللي عمل هيك مثلا؟ وينه اذا انتم شايفوا المقطع كل هالجمهور حواله منه. امجد يوسف بيعمل هيك لحاله مثلا؟ بعدين طالما هو عمل هذا ليش ما صفاها النظام من وقتها؟ طالما انه قالوا صفوه، ليش ما صفاها النظام من وقتها؟ كنا نسيناه هلا، موضوع له قديش له؟ له 3 سنين، 4 سنين، ليش ما صفاها النظام طالما امجد يوسف متصرف من حاله، عمل افرادي، ليش ما صفاها النظام من هذيك اللحظة؟ طالما هن حكوا انه صفوه، ليش ما صفاها من هذيك اللحظة؟ كنا هلا نسيناه لامجد مثل ما نسيناه لنعيم. اخواتي راحوا من الفقر والتعتير، الله وكيلك. حضرتك اخته؟ فراق اخوات، ايه اثنيناتهم اخوات، واخواتي راحوا بجنية بشار الاسد، الله لا يسامحه. ونحن ما بعد بلشت الازمة، ما بعد بلشت الازمة وصار ينقتل شباب، ما شب عنا راح تطوع، ما شب عنا بكل هالمنطقة راح تطوع. نحن رايحين بدنا نقتل العالم، نحن لك العالم بدها تعيش، منو راح لا تقتل ولا تعمل شيء. حاسب رؤساء الافرع، حاسب خيي متطوع، ما هو ضابط، ما مثل ما انا خيي مساعد، مساعد اول. مساعد اول. ايه بس بالنهاية انه مجزر، عامل مجزر. لكن هو ماني بقول ماني هو ماسك السلاح، هو ماسك السلاح، هو مدبر، هو ماسك السلاح وعم يقوص. صح. شو بدنا نحكي؟